الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنا نعوذ بك من سخطك والنار ومن آخر من شكله أزواج اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا
قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم إنا نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم إنا نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم إنا نسألك الرضا بعد القضاء وبرد العيش بعد الموت ولذة النظر إلى وجهك وشوقا إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. ونعوذ بك من أن نظلم أو نظلم أو نعتدي أو يعتدى علي أو يعتدى علينا أو أن نكسب خطية أو ذنبا لا تغفره. اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور ودعوة المظلوم. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من الكسل والهرم وسوء الكبر وفتنة الدنيا وعذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. الحمد لله الذي خلقنا ولم نك شيئا. اللهم أعنا على هول الدنيا وبوائق الدهر ومصائب الليالي والأيام. اللهم اصحبنا في سفرنا واخلفنا في أهلنا وبارك لنا فيما رزقتنا ولك فظللنا وعلى صالح الأخلاق فقومنا وإليك رب فحببنا وإلى الناس فلا تكلنا. رب المستضعفين وأنت ربنا. نعوذ بنور وجهك الذي يشرقت له السماوات والأرض وكشفت به الظلمات وصلح عليه أمر الأولين والآخرين أن تحل علينا غضبك وتنزل بنا سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك. لك العقبى عندنا خير ما استطعنا ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم احفظنا من أنكال وجحيم وطعام ذا غصة وعذابا أليما. اللهم إنا نعوذ بك من سخطك والنار ومن آخر من شكله أزواج. اللهم أذهب عنا هذا الوباء. اللهم أذهب عنا وباء كورونا. اللهم إننا تعبنا وفشلنا وضعفنا ولا سبيل إلا إليك ولا ملجأ منك إلا إليك. لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. اللهم إنه أعجزنا. اللهم إن كورونا أعجزنا ولن يعجزك من شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم أذهب عنا الكورونا ومن جميع البلاد ومن جميع العوالم. اللهم اشف مرضى كورونا. اللهم قونا عليه. اللهم أذهبه عنا. إنه بلاء منك ولا يرده إلا أنت ولا يشفي منه إلا أنت. اللهم إنا نسألك لجميع الناس. اللهم إنا نسألك لجميع الناس ابتلوا بكورونا اشفهم نسائهم ورجالهم وعربهم وعجمهم وأبيضهم وأسودهم وأهل المشارق وأهل المغارب وأهل الشمال وأهل الجنوب وأهل الوسطى إنك على كل شيء قدير. وإذا مرضت فهو يشفين. لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك علام الغيوب. اللهم ما مننت به علينا فتممه
فما أنعمت به علينا فلا تسلبه، وما سترته منا فلا تهتكه، وما علمته منا فاغفره. اللهم اجعل خير أعمالنا آخرة، وخير أعمالنا خواتيما، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه بلا حجاب. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ، لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا سماع هذا القرآن وختام هذا القرآن. اللهم اغفر لقارئه وسامعيه. اللهم ارحم قارئه وسامعيه. اللهم تقبل منا تراويحنا. اللهم تقبل منا تلاوة القرآن. اللهم تقبل منا سماع القرآن. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. اللهم باركنا في أهلنا وأموالنا وأولادنا ومزارعنا وجميع دولة باكستان. اللهم بارك في جميع مناطق باكستان. اللهم احفظ دولة باكستان. اللهم احفظ دولة باكستان. اللهم ألف بين قلوب الناس وأصلح ذات بينهم، ووفقهم لما تحب وترضى. وفقهم لما تحب وترضى، واحفظهم يا الله من كيد الشيطان ومن شر الشيطان وشركه. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ، لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.